New Year les amis، Happy New Year، بالصحة والسلامة وطول العمر و que de belles choses ان شاء الله 2022، ما تصدمناش يا تعيدوا بصحة وتعاودوا إن شاء الله. Et ouais, tu leur as pas dit que tu es ma femme, que je t'ai épousée, كنت يا مراتي، كان تيجاني الراجل الرابعة، باقي ما قلتيها لهم. انت قلتها لهم. وكي جاكم داك الخبار شتو ديت لكم ديك الربيعه، وحنا غنجيو المغرب، واجدوا راسكم من العرس ان شاء الله. ما فهمتش اش خاصني ندير باش تيقوا. اش خاصني نديرو؟ اش خاصنا نديرو؟ نعيط الوالدة؟ لا لا لا، اش خاصنا نديرو؟ خليهم اللي بغى يتيق يتيق، ما بغاش يتيق ما يتيقش. Mais واش هادشي فيه اللعب؟ صحابكم انا وهي مالي دراري صغار؟ وسيدي باز. C'est pas possible. خليهم. Je m'en fous انا الوالدة، ma famille sont au courant. مشيو دابا mes cousines اللي مشاو عندهم يوريو له vidéo، allez-y. Elle a rencontré Maya, elle l'adore. Voilà, mon frère, mes sœurs, tout le monde est content. Le reste, je m'en fous. الله يعاون. كعيتو لي الراجل. ما مولفش، انا موالفه بهذا الشيء. الزواج ما فيهش اللعب. هادي مراتي، ما كنفهمش نتوما باش تعرفوا نتوما صدتين مع راسكم. واش انا مراتي غنضحك عليكم ولا الوالدة العائلة كاملة ديالي عارفين؟ لا المايا، مايا مبروك حبيبتي، مبروك مبروك والف مبروك. Alors Maya, كبيدة، tu es magnifique, vous formez un couple super beau. انتي وابراهيم الله يكمل عليكم بخير. Vous êtes le couple 2022، بديتونا بالافراح والحاجات الزوينين، بديتونا السنة بالافراح والحاجات الزوينين. ان شاء الله ايامكم كلها زوينة، والله يجعل كلشي مباركم سعود. والناس اللي ما متيقينش tant pis. مايا oui s'est mariée avec monsieur ابراهيم، voilà مباركم سعود ونتمنوا لهم كل خير.